السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب دايما وفي صحة وفي احسن حال. النهاردة انا معاكم في السوق التونسي الحضاري مبنى جيم محل رقم 101 في الدور الثاني يا جماعة عند ابو تاج. طبعا عايزة اقول لكم ان الجولة ان شاء الله مش هطول عليكم، هي كلها مطابخ. تمام، طبعا هقول لكم مقاساتها واسعارها وكل حاجة بالتفصيل ان شاء الله. خليكم معايا في الفيديو. طبعا ارقام التليفونات يا جماعة اللي مكتوبة على اليافطة دي ارقامك يا استاذ ابراهيم. تمام، دي ارقام الاستاذ ابراهيم. ومحمد ده مين يا عم ابراهيم؟ تمام، يعني واحد ان شاء الله. تمام، خليكم بقى معايا كده في الجوله كده. تعالوا نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدا جولتنا يا جماعه. تعالوا بقى كده يعني يا جماعه نسمي الله كده. وازيك يا استاذ ابراهيم؟ عامل ايه؟ رقم التليفون بقى تقولوا للمشاهدين برضو، انا وريته لهم على اليافطه وبرضو هنزله في العنوان، بس لازم انت تقوله برضو. 012 2 55 33 99 7. ده رقم الاستاذ ابراهيم يا جماعه. طبعا هنا نقول ان ما حدش له دعوه بسماسره هنا برضو. هو اللي يجي بقى يجي على المحل على طول، المحل رقم لا، او مثلا يرن عليك على البوابه. تمام، وهو يتابع معاك. تحت امرك. تمام. طب كده ان شاء الله هنبتدي بايه يا استاذ ابراهيم؟ المقاسات عندنا بتبتدي هنا من متر و20. يعني كده اي مطابخ عندك بتبتدي مقاسه من 120. متر و20 اهو. تمام. الفايبر جلاس دوت اهو اللي احنا شغالين فيه. تمام. ده هو ده مبدئيا قطعتين يا استاذ ابراهيم. قطعتين. هو تمام. مبدئيا كده الرخامه دي الفرق بتاعها 500 جنيه على المطبخ. يعني احنا لو هنتكلم بالسعر بتاع الرخامه البيضه دي. تمام. الاسعار بالرخامه البيضه. اللي عايز بعد كده الرخامه الجرانيت دي بيعمل فرق حسابه 500 جنيه. يعني الرخامه البيضه دي اللي هي قليله اقل حاجه. تمام، فعايز حاجه اعلى اللي هي يعني الرصاص. المطبخ ده بالرخامه دي بيعمل 4000 جنيه. تمام، عامل 4000. 4000 جنيه بالرخامه دي. نفترض ان حد مثلا مش عايز الرخامه دي. الرخامه البيضه بقى الرخامه البيضه يبقى 3.5. تمام، يعني في الرخامه البيضه. تمام، اللي هو اقل 500 جنيه. مظبوط. وبعد كده عايز الرخامه الجرانيت بيزود بقى ال 500 جنيه. تمام، مظبوط. ده بص حضرتك اهو. يعني كده يا جماعه المطبخ ده متر و20. تمام يا استاذ ابراهيم، متر و20 بالرخامه اللي هي الرصاصي عامل 4000 جنيه. طبعا لو حد عايز يغير الرخامه مفيش اي مشكله، وياخد الرخامه البيضاء اللي هي زي دي ب3.5 المطبخ. مظبوط. تمام كده. مظبوط. تمام. هو بقى ده حضرتك بص ده كله فايبر جلاس. ده بيتغسل بالميه الحراره ما بتاثرش فيه. تمام. والقلب بتاعه برضه نفس الموضوع. تمام يا استاذ ابراهيم. تمام. تمام. طبعا ده فيه 3 ادراج وضرفتين من تحت، جوه رفين اهو يا جماعه زي ما انتم شايفين. شغل كده ما شاء الله، الله يرزقه يا رب. والزيات. تمام. تمام. دي كده على مفصلات دي. تمام. ده كده ال 120. 120. تمام. يخش على ال 140 اهو. السبورتات اللي فيه دي بتنور طبعا. السبورت بينور. ايوه السلك بتاعه واصل حضرتك. هولندا موجوده. تمام، يعني موجوده اهي فوق يا جماعه. تمام. تمام يا استاذ ابراهيم. في بعد كده بقى ال 140. تمام. ده كده 140 سم. ده 140. ده 4 ضرف اهو. 4 ضرف. تمام، ضرفتين تحت. ماشي، ودي ضرفه كمان على الشمال يا جماعه. ده برضو القلب بتاعه كله. الشغل ده فايبر جلاس كله اللي بيتغسل بالماء والحراره ما تاثرش فيه. تمام يا استاذ ابراهيم. ماشي. تمام. ده بقى حضرتك بيعمل 4000 جنيه. ده عامل 4000 جنيه. 4000 جنيه. تمام. ده كده اللي هو المتر وكام؟ 140. تمام. متر و40 عامل 4000. الجرانيت دي بتزيد 500. احنا قلنا تمام. تمام. ماشي. ده بيتغسل بقى بالميه. واهم حاجه المصداقيه في التعامل يا استاذ ابراهيم، وانت ما شاء الله عليك يعني ربنا يبارك لك. اهو. بعد كده بقى نيجي على 160. عايز يبقى صادق معاكم في كل حاجه. 160 اهو. تمام. ده كده ال 160. ده 160 اهو. تمام. برضه 4 ضرفه. بس الضرفه بتاعته بقى 40 سم متقسم 4 ضرف. تمام. ده برضه دي التباله دي مع الجزء العلوي اللي فوق. تمام. يعني دي الناس بتسال دي ايه؟ دي مع الجزء العلوي اللي فوق اللي بيتعلق. تمام. وضرفتين برضه اهو. وعندك المحيط جوه برضه بتاع المطبخ اهو. بصوا العمق بتاعه. بصوا ما شاء الله. عميق، يعني اللي هو حاجه كده جامده بصراحه. بياخد مظبوط وبيشيل يا جماعه برضه اهو. ده بيعمل حضرتك 4.5. عامل 4.5. 4.5. ده اللي هو المتر و60. متر و60. تمام يا استاذ ابراهيم. بصوا دي الزياته برضه اهي. تمام. ده كده بعد المتر كده بقى بنيجي على ال 2 متر. تمام. ده ال 2 متر. ده ال 2 متر اهو. لو هو زيه مش مهم تفتحه، بحيث ان برضو كل حاجه ما تتبهدلش. هو نفس الموضوع. هو نفس السيستم من جوه. تمام. هو 6 ضرب بقى. الثاني ده 4 ضرفه. تمام.
دوت الايه؟ ده المترين. ال 2 متر. المترين ال تمام. 2 متر دوت بيعمل 5000 جنيه. عامل 5000 جنيه بالرخامه اللي عليه دي 5000 جنيه. تمام. طبعا لو ب 5 ونص. تمام. الجرانيت دي الاعلى بتعلى 500 جنيه عن البيضه. 500 جنيه. تمام يا استاذ ابراهيم. تمام. تمام. في بقى في حضرتك ايه؟ في دواليب خزين. تمام. ده كده بالنسبه يا جماعه للي هو 2 متر. قلنا عامل كام يا استاذ ابراهيم؟ بيعمل 5000. عامل 5000. والرخامه الجرانيت 5 ونص. تمام. في بقى دولاب خزين، ده بيبقى لوحده مش مع المطبخ. تمام. ده كده الناس اللي هي بتستغل مساحات ما عندهاش اماكن واسعه يعني، بيتحط برضو جنب المطبخ عادي. ده بقى ده بيعمل 2000 جنيه دولاب الخزين. ده كام متر ده يا عم ابراهيم؟ ده 40 في الارتفاع بتاعه 2 متر. 40 في ارتفاع 40. الارتفاع بتاعه 2 متر، في العرض بتاعه 40. تمام. ممكن 45 زيه زي المطبخ. تمام. ده كام رف ده؟ ده 4 ترفف. الضرفه فوق متقسمه رفين. تمام. وده واسع. ايوه واللي تمام. تحت دي فاضي عشان لو هتحط ازاز او هتحط ايه. تمام. واللي في النص ده درج. واللي في النص ده درج عادي. تمام. ماشي. ده عامل كام ده؟ ده بيعمل 2000 جنيه. عامل 2000 جنيه. بتفرق في مقاسات مثلا ولا هو مقاس واحد؟ هو مقاس واحد، ده مقاس واحد. مقاس واحد بس اللي في اشكال عايز مختلفه. يحط مكان للميكروويف ولا حاجه. تمام. بنعمله له 60 او نعمله له 50 زي ما هو عايز. يعني انت بتصنع؟ بنصنع ان شاء الله. تمام. يعني دلوقتي لو حد عايز حاجه اقل من 120 سم يتعمل تقدر تعملها له. تمام. ما احنا بنقول على كده ان حضرتك بتصنع، عندك ورشه مثلا بتصنع بنصنع ان شاء الله المقاسات كلها. عايز برضه تقفيله حوض، انا اوري لحضرتك دلوقتي تقفيله حوض برضه. تمام. افرجك الصفايه دي وبعد كده اوريك تقفيله الحوض. تمام يا استاذ ابراهيم. ماشي. دي الصفايه برضه اهي. دي صفايه. جوه الستانلس بتاعها. تمام. دي بتتباع لوحديها برضه. دي بتعمل 1500 جنيه. عامله 1500 جنيه الصفايه دي بالمطبقيه. ايوه بالمطبقيه دي بتاعتها. تمام. والدرج دوت بيصفي بره. تمام. بيتشد كده ويتصفى. تمام. بالنسبه بقى حضرتك بقى لو ايه تقفيله الحوض دي اهي. انت قلت دي عامله كام؟ 1000 ونص. 1500. 1000 ونص. تمام. في بص حضرتك بقى دي تقفيله حوض اهي. تمام. دي تقفيله حوض. تقفيله دي اللي هي بتبقى تحت الحوض يا استاذ ابراهيم صح؟ تمام. على حسب طبعا المقاس بتاع الزبون اللي هو ايه اللي هو عايزه. تمام. ماشي. يعني دي مقاسها كام؟ دي مقاسها 126. دي 126 برضو. لو حد بقى المقاس اللي الزبون عايزه. لو حد عايز اقل عايز اكتر انت تصنعه. موجود. بص حضرتك برضو ايه ده برضو حاجه جديده كده السبت. تمام. 3 تثبيت اهو بالتخزين. ما شاء الله. ده حاجه جديده فعلا، اول مره اشوفها بصراحه. ماشي حضرتك. تمام. دي على حسب برضو المقاس، ده السعر بيتحدد على حسب المقاس. تمام يا استاذ ابراهيم. السعر بتاعها بيتحدد على حسب المقاس بتاعها. تمام. يعني ال 126 دي عامله كام؟ يعني دي حضرتك دي بالثبت بتاعها عامله 2 ونص. بالثبت بتاع اللي هي 126 سم. يعني من 120. تمام. من غير الثبت يعني عايز حته 120 من غير الثبت ب 1500 جنيه. تمام. يعني عايز حته من غير الثبت. وش وجنبين بس. تمام. وش وجنبين بس ب 1500 جنيه. تمام يا استاذ ابراهيم. دي زايده عشان الايه الثلاث تثبيته اللي فيه. ماشي. تمام. بالنسبه بقى ايه للمفاجاه اللي معانا النهارده. ايوه فاجئنا كده يا استاذ ابراهيم. المطبخ ده ان شاء الله اهو موجود في السوق، مش موجود عند حد خالص. الحمد لله. الحمد لله. ربنا يرزقك يا رب دايما. حاجه زي كده اهو. ده بقى فايبر جلاس نمره 1. ما شاء الله. ده المرايه ده. تمام. ماشي. انا شايفه نفسي فيه. ده المرايه ده ال 160 اهو. تمام. المفصله العريضه. تمام. ده 160. ده 160 المفصله العريضه. تمام. بنفس اللون. بصوا كده من جوه، بصوا جماله، الله اكبر ما شاء الله. ده في منه اسمر بس ولا لو اي حد لون. عايز اي لون؟ احنا جايبين حته كده بنجرب اهو. تمام. على الله. يعني متاح ان شاء الله كل الالوان كل بامر الالوان الله. بامر الله. تمام يا استاذ ده ابراهيم. بقى شغل نمره 1 يعني. لا المفصله بتاعته العريضه. هو ما شاء الله يعني بريمو. بص حضرتك ممكن تيجي المفصله دي اهي. هاتي المفصله دي كده يا استاذه. تمام. والقطاع برضو طبعا عريض. تمام. والشغل بقى الايه في شغل تاني اهو. اللي على المفصله الايه الصغيره. ده دي الصغيره. ايوه. تمام. والقطاع برضو قليل. ده ال 160 بتاعه على حلاوته ده وعلى جماله ده. ما شاء الله. ما انا بقول لك حلو قوي بجد. 6 ونص. ده عامل 6 ونص. 6 ونص. طيب يعني طب المتر و20 منه بكام؟ لا ده اقل مقاس بيتعمل منه المتر و60. المتر و60 والله. يعني النوعيه دي اقل مقاس فيها ال 160 سم. عامل 6000 ونص. 6 ونص. تمام. بعد كده ال 2 متر بتاعه بيعمل 8000 جنيه. 8000 ال 2 متر. ده في حاجه، ده من داخله صفايه. تمام. يعني لو الزبون هيشيل الصفايه السعر هيقل. ايوه. ده لو الزبون هيشيل الصفايه يعني الصفايه دي لوحدها بكام يا استاذ؟ الصفايه دي لوحدها ب 500 جنيه. تمام.
يعني حتى لو يعني هيبقى ب 6000 جنيه مثلا من غير الصفايه. مظبوط. بس الصفايه ب 6.5. مظبوط. وبرده تمام. بالنسبه للشغل التاني دوت لو حطينا برده فيه الصفايه، يعني زبون عايز مطبخ 160 في قلبيه صفايه، تمام. يزيد 500 جنيه. تمام. ماشي يا استاذ وفي ابراهيم. بقى ايه ضرفه برده قلاب فوق اهو، دي على جوز مساعدين دي؟ على مساعد واحد. على مساعد واحد. تمام ماشي. وفيها 3 سبوتات. ايوه تمام. طبعا ده بينور يا جماعه، السبورتات دي بتنور. ايوه تمام. ايوه. لا السلك بتاعها موجود اهو. طب تمام ماشي. تمام؟ يعني كل حاجه واضحه قدامكم اهي يا جماعه، زي ما انتم شايفين. برضو جمال الحاجه برضو مش هتبان صدقوني الا لما تيجوا تشوفوها بنفسكم. بصوا بصراحه لا تحفه. طب لو حد عايز رخامه طيب اقل من دي عادي برضو شغال صح؟ لو على اي حد بتقل الرخام الجرانيت برضو ده بال حضرتك موجود. الرخام الجرانيت انضف حاجه. تمام. في بقى ايه حاجه ثانيه ايه؟ ده يعني ايه حاجه كده احنا ايه بنقولها لله بس عشان الناس اللي بتيجي السوق وتسال تمام. يلاقوا مطبخ قريب ومطبخ رخيص، يجي بقى يقول لك انا لقيت مطبخ، انت بتقول لي المطبخ الناس بتتشتت. المطبخ ال 140 بتقول لي ب 4000 جنيه، انا لقيته ب 2800 جنيه. ما الخامه اللي بتفرق يا استاذ ابراهيم. معانا بقى اهو ال 2800 جنيه اهو. ده تمام. ورق MDF، القلب بتاعه بلاستيك. لحتى يعني انا القلب بتاعه بلاستيك. ده بلاستيك. هو ما فيهوش غير الفريم بس اللي بره ده الالومنيا. تمام. وبعد كده البواقي كله العوارض دي كلها بلاستيك. تمام يا استاذ ابراهيم. بصوا يعني ده كله كده بلاستيك. ده كله كده بلاستيك. يعني حاجه شعبي، نقول حاجه شعبي. هو كل واحد على قده، ومفيش حاجه اسمها ايه. بصي اللي بيبقى عايز بجنيه بيلاقي واللي ب 10 بيلاقي. ايوه على حسب ما هو عايز. يعني عشان الزبون بيجي ما يعرفش ايه الفرق بين الجلاس وبين العاده. واخد بال حضرتك. بصي الدرج بلاستيك. الدرج ده بلاستيك. تمام. طبعا احنا الشغل بتاعنا اللي احنا التاني اللي احنا صورنا فيه، بصي القلب بتاعه بلاستيك حضرتك. ايوه هو كله عباره عن بلاستيك من جوه. ايوه دوت موجود برضه. ده كام متر ده؟ ده متر و20 140 ده عامل 2700 جنيه بس بلاش 2800. 2700 وال120 بتاعه بيعمل 2500 جنيه. تمام. انا جايب حته برضه عشان الزبون يشوف ايه اللي موجود. يبقى قدامه ده وقدامه ده موجود بس. تمام. صح حضرتك كده. تمام. يبقى بالنسبه لتقفيله الاوضه اول حاجه بص الشغل كله ما شاء الله. هيجي تبع القناه عند حضرتك هنعمل له خصم. تمام. لكن بالنسبه للتوصيل مجانا والتركيب مجانا لا طبعا مفيش حاجه مجانا. صح. اللي بيقول لك توصيل مجانا وتركيب مجانا بيبقى ضايف على الفاتوره معاكي. تمام. وشكرا لحضرتك. هو استاذ ابراهيم يا جماعه صريح قوي بصراحه، فربنا يا رب يبارك له ويزيده. تمام. ادي كده بالنسبه للشغل اللي عند الاستاذ ابراهيم. طبعا في انا شايفه ان في الوان اهو برده من المطابخ يا جماعه، يعني في اسمر وفي اللي هو البينك ده اللي هو الوردي ده ما شاء الله. بصوا اهو الالوان كلها موجوده. لا اسمر ورصاصي، يعني في كل الالوان ان شاء الله موجوده. وطبعا زي ما قلت لكم يا جماعه اهو ما شاء الله الله اكبر. بصوا لونه حلو جميل قوي بجد. طبعا عريس بيجهز واحده عايزه تغير عفش بيتها، عايزه تغير مطبخها. بصراحه استاذ ابراهيم عنده مصداقيه في التعامل وحاجه بجد ما شاء الله عليه، يعني الله يرزقه. بصوا اشكال مطابخ بصراحه مختلفه وحلوه جدا يا جماعه والله. بصوا وبعدين الاستاذ ابراهيم طلع عنده مصداقيه يا جماعه في التعامل بجد، يعني راجل كده عنده ضمير حي بمعنى اصح، مش عايز يبيعه وخلاص، يعني مش اللي هو عايز يبيعه وخلاص، لا ده هو عنده مصداقيه في كلامه وفي اسلوبه ان شاء الله، وان شاء الله مش هيخذل اي حد ان يجي ياخد من عنده يا جماعه. بصوا طبعا كل الالوان موجوده ان شاء الله، يعني اللي مش عايز مثلا لون معين ممكن الاستاذ ابراهيم هيغيره له، لان هو عنده ورشه تصنيع بيصنع فيها كل ده. حاجه كده بسم الله ما شاء الله عليها. يا ريت لو شفتوا الفيديو يا جماعه يا ريت تعملوا لي لايك وسبسكرايب للقناه عشان يوصل لكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.